مرحبا بكم متابعينا الأعزاء في هذا الدرس الجديد من سلسلة دروس المايكروسوفت وورد للمبتدئين. سوف نقوم من خلاله بصياغة هذا النص على الشكل التالي كما هو مبين على الشاشة. ابقوا معنا إلى نهاية الدرس. Forme, on clique là, rectangle à coin arrondi, on trace, trait. Cliquez bouton droit, on dit ajouter des textes. نزيدو واحد لبيس هنا سيليكسيوني نمشي سيغ اكوي وناخد هذا، يمكن لي نحددلو ليكار ديالو انطلاقا من هنا. بالنسبة لهاد لافورم يمكن لي نغيرلها هاد الكوان اروندي انطلاقا من هاد البوان الصفار، نعطيها واحد ستيل انطلاقا من فورما. ناخد على سبيل المثال هذا، نصوبو لي دوبل تري انطلاقا من كونتور دي فورم، ناخدو مثلا لا كولور، يمكن لي نكليكي على هنا ندير ابيسور وسيغ ابيسور ندير اوترو تري سيغ اوترو تري، ناخد هادي مثلا 3 بي تي وندير اوكي. نحط هادي هكا نكبر الطي، نشوف pour histoire, insertion, forme, on clique على rectangle, on trace واحد la rectangle comme ça. Cliquez bouton droit, ajouter des textes. Histoire. Je suis sur accueil, comme la taille par exemple à 14. Histoire. Sur accueil toujours. On a bis. On a là les marges. Voyons تلقا la règle. On réduit le rectangle maintenant. يمكن لي نعطي حتى هو دي ستيل سيغ فورما. ناخد هادي باغ اكزومبل هاد كولور، نعطي حتى هو دوبل تري انطلاقا من فورما، ناخد اوترو تري اي سيغ اوترو تري ناخد لي دوبل تري اوكي. اما بالنسبه لافورم اون با يمكن لي نتخصيها انوفو بنفس الطريقه، او لا نكليكي تو سامبلومون على هنا ندير كوبي كولي كوبيي كولي، او لا نكليكي فقط على هاد لافورم ونكليكي على كونترول اون بيفوتون لا فورم كوم سا ونزيد لا توش شيفت، هي اوتوماتيكمون عطاتني جوج. نالارجيها من تحت، نحذف هاد لو تكست، نديتايو لي ديمونسيون ونديرو لا ميم شوز مع لي زوطخ فورم. نكريي ان نوفو واحد لا فورم، بوطون دروا ajouter les textes, sur accueil ناخد البيس نغيرو لي مارج ديالو، لا تاي دو بوليس 16 باغ اكزومبل،
نشونجي ستيل نتاع لا فورم سير فورما اما الان باش نكري لي زوطر فورم يمكن لي نستعمل لا سوري والكلافي او ميم طون بلا ما نعاود نكريهم من جديد. نكليكي على كونترول ونبيفوتي هاد لا فورم اون با ونكليكي على شيفت بور لا مانتونير دو دروا. نطلق دابا لا سوري ونبيفوتي اون با لا ميم شوز هادو لي دو. نكليكي على هاد البروميير فورم ونكليكي على الدوزيام اون مانتونون لا توش كونترول اونفونسي. دابا نكليكي على لا توش كونترول ونجليسي لي دو او ميم طون ونستعمل لا توش شيفت ونبيفوتي من هاد الكوتي. دابا ما عليا الا نمحي المحتوى نتاع لو تكست ونعمرو بلو تكست اخر. par exemple, sélectionner le texte, on me sur accueil, on clique à la puce, on regarde le style. بالنسبة للespacement entre les lignes, sélectionner, on clique bouton droit, on dit non, paragraphe, et sur paragraphe, ناخد مثلا اسباس نتاع دوبل اوكي اولا نمينيميزي ليسباسمون ا 1.5 باغ اكزومبل اوكي. قدنا دابا اخر ايطاب هي نعمرو لو كونتوني نتاع هاد لا فورم. وناخدو l'alignement à droite. ما بقى لنا الان الا نعدلو لي كولور نتاع هاد لي فورم كيما عندنا في لو تكست ديالنا. ناخدو هنا ناخدو فورما ونغيرو لي كولور. ناخدو هذا مثلا ناخدو هاد لا كولور على حسب لو شوا ديالنا. ناخدو هذا. بالنسبه لهادو يمكن نديطايلهم لي مارج ديالهم بهاد لي بيس، وكان ما كانوش هاد لي بيس افيشي كندوزو سيغ افيشاج ونافيشيو لا ريغل. هي افيشي ديجا، اذا كنديطايلهم لي مارج من هنا. كما يمكن لي كذلك نستعمل طريقة أخرى جد مبسطة باستعمال الجدول. ناخذ هذا المحتوى باغ اكزومبل ندير سيليكسيوني تو ونديكاليه اون با ان بتي بو. نتراسي الآن واحد لو طابلو سيغ انسيرسيون، ناخذ فيه 4 تاع لي كاز، نغيدوي هاد المسافة. يمكن لي نديكاليه من هنا بحال هكا، لا ميم شوز نديكاليه هادي من هنا، وناخد دابا لو كونتوني من لي سيلول ديجا لي صوت من قبل. كونترول اكس كونترول بي، لا ميم شوز كوبي كولي. يعني هاد لو كونتوني دابا كنديرلو كوبي كولي كنصاوب هاد لا ميثود من ديبار، غنبقى نكتب تكست بطريقة عادية. دابا كنديرو كوبي كولي لأن عندنا لي دوني ديجا مكتوبين. وناخد هاد لو تكست تا هو توت اونتيي
كنترول اكس كنترول في. هذا صافي نحيدهم. يعني سواء هاد لا ميثود نتاع لي فورم سواء هاد لا ميثود نتاع لو طابلو. بالنسبه لو طابلو يمكن لي نديطايلو لي ميزور بحال هكا نديكاليهم، ويمكن لي حتى هو نغيرلو لي كولور، نبوينتي على لا سيلول بهاد الكورسور اللي كيبان ليا هو كيبان ليا نوار، ونمشي سور اكوي ونمشي لهاد لو بو وناخد واحد لا كولور لا ميم شوز، ناخد هادي وناخد كولور ديفيرون لا ميم شوز، نمشي لهنا وناخد une autre couleur. يعني بطريقة بسيطة اللي ما عقلش على لا ميثود الاولى يستعمل هاد الطريقة فقط. إذا إلى هنا نأتي إلى نهاية هذا الدرس. نتمنى أنكم تكونوا استفدتم معنا. دمتم في أمان الله، والى اللقاء في الدرس القادم إن شاء الله.